باش عبد الرحمن. عيد الميلاد سعيد ديال السي عبد الرحمن. السلام عليكم. كنشكر كلشي الصبر. يعني تقدر تقولنا شحال من عام تبارك الله؟ 48 عام. كنتمناو لك ان شاء الله الصحة والعافية وطول العمر. كلمة سي كريم بوخاتم في حق عبد الرحمن عيد الميلاد ديالو. عواشر مبروكه. الله يبارك فيك سي كريم. سي سعيد منان، كلمة في حق سي عبد الرحمن. العمر بالصحة والعافية. كلمة نتمناو له طول الصحة. سي نجيب، سنة سعيدة ويدخلوا عليها بالخير والسعادة. السي ياسين، كلمة في حق الزميل ديالنا والصديق ديالنا والاخ ديالنا العزيز السي عبد الرحمن النواب. الله يحفظو ليلي. سي خليل العلاوي، كلمة في حق الزميل ديالنا. ربي يحفظو ويحفظ الولاد ديالو، وسنة سعيدة اخ عبد الرحمن. سنة سعيدة اخي عبد الرحمن، الله يطول في العمر ويخلي الولاد المتمنيات. شكرا. سي عبد الرحمن طول العمر. سنة سعيدة أخي عبد الرحمن، طول العمر إن شاء الله. سي البدوي، الله يطول الله يحفظه والله ينجح. سي العشير، الله يجعل الحومه رمانه ديالنا، الحبيب ديالنا، العشر ديالنا، ولد السي علي ديالنا، ولد السي الله يطول له في العمر، امين، يطول له في ولاده، امين، ولاده، امين، الله يجعل ايام الله كلها، امين. سي نور الدين العسكوري سويلاح، يعني كلمة في حق عيد الميلاد ديال الزميل ديالنا الاخ ديالنا العزيز عبد الرحمن الوالي. الله يطول في العمر ويخليه. شكرا سي نور الدين. سي عمر، كلمة في حق عيد الميلاد ديال الاخ ديالنا عبد الرحمن. الله يطولوا في العمر والله يخلي مع الاصدقاء. شكرا سي عمر. سي حسن، كلمة. الله يخليه والله يعلم ماجي ان شاء الله. سي سعيد زياني، نتمناو الاخ ديالنا عبد الرحمن سنة سعيدة، كل عام وهو بخير ويحفظ. سي محمد غرباوي، كلمة في حق الزميل ديالنا الاخ ديالنا العزيز عبد الرحمن. شكون هو l'anniversaire ديالو؟ اييه سيدي زير سيدي، نهار كبير هذا، كنتمناو له عمر طويل. تركه كبيرة. سي محمد الرقاص كذلك، كلمة ديالك في حق العيد الميلاد السعيد ديال السي عبد الرحمن. كنتمناو لعبد الرحمن الصحة والعمر ديالو لوليداتو والعائلة كاملة ان شاء الله. كلمة في حق عيد الميلاد ديال السي عبد الرحمن. سيدي كل عام وهو بخير، الله يطول في العمر ويكمل عليه الخير، والله يحقق لك الامنيات والعام ان شاء الله بالمال والبنين وزينه الحياة الدنيا. شكرا جزيلا سي علي. الكلمة في حق عيد الميلاد ديال السي عبد الرحمن. زيادة في الصحة والمال وكل شيء إن شاء الله. وأنا بدوري إن شاء الله كنتمنى للأخ ديالي سي عبد الرحمن النوالي ربي يوفقو. كلمة في حق أخ ديالنا سي عبد الرحمن، اليوم عيد الميلاد ديالو. وصراحة سي عبد الرحمن كنتمنى له من صميم قلبي إن شاء الله طول العمر والصحة والعافية، والله يعاونه على وليداتو والله يوفقه في الحياة ديالو، خاصة أننا كنجتمعوا في هذه ليالي رمضان هنا في العاصمة بروكسل، وهي مناسبة يعني نحييو الجماهير ديالنا المغربية داخل بلجيكا وخارج بلجيكا، وكنتمناو لهم الصحة والعافية، ونتمناو جميع المغاربة من طنجة للقويرة إن شاء الله ربي يوفقها في العمل ديالها. آمين. والسي عبد الرحمن الله يطول له في العمر. المدرسة.